عارف انت بقى انميات ومانهوا والمانجا بتاعت الايسيكاي اللي هي بتبقى عبارة عن بطل بيقع من عالم اخر لعالم كله سحر واميرات وحب ودلع. تخيل بقى بطل اكتشف ان هو يعني لما يموت بدل ما يتنقل للعالم ده لقى نفسه شجرة. دلوقتي بقى مع ترشيحات المانهوا او المانجا دي بقى بتتكلم. شفت عارف انت الانميات الايسيكاي اللي هي بتبقى عن شخص واقع في عالم تاني كله سحر وجمال. المانهوا الكوري دي بالذات بتتكلم عن حاجة تانية خالص. هو واقع برضو من عالم تاني ومات ولقى نفسه عايش، بس المرة دي بقى يعيش على انه شجرة. أنا شجرة أنا شجرة بيكتشف ان هو شجره، ويا ريتها شجره مانجا مثلا او شجره تفاح، لا ده شجره كده ايه، زعبوله خالص واقفه وبيبص، ولا في بنات ولا في حد، مفيش غير حيوانات بتيجي تعملها عليه وتيجي. يعني على بختي وبختك يا أما. في الاول الاحداث طبعا كوميديه جدا بسبب ان هو يعني بيقعد يعيط ان هو يعني يوم ما يتنقل لعالم تاني يتنقل العالم وكمان يتحول لشجر، اللي هو مش عارف يعمل اي حاجه، حتى مش عارف يتحرك من مكانه. طبعا البدايه دي بتخليك تقول طب هم يعملوا ايه في بقيه المانجا. المانجا اسمها ايفولوشن بيجين وذ بيج تري. بجد المانجا دي من كتر ما هي كانت بدايتها كوميديه، بس بعد كده بتبدا سوداويه وبيبدا يحصل فيها احداث كتير، انت بتلاقي نفسك اتعلقت بيها وكملتها لوحدك. المانجا فعلا ممتعه وكانت مسليه جدا من اول لحظه لاخر لحظه، خصوصا ان انت مستني تشوف الشجره دي وهي بتكبر. انت متخيل انت قاعد بتشوف الشجره هتعمل ايه. فهي ممتعه، اتمنى تشوفها، ولو انت شفتها قول له رايك في الكومنتات. ولو عايز ترشيحات منها تاني او مانجا قول لي في الكومنتات.